السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ واش كلشي مزيان هانيين؟ ايوا اختي، جيتكم اليوم بالروينه، غنوريكم هنا كنسيقو. سيقت اختي هاد الطاس هذا فيه المراح، فيه الكوزينه، مجموعين به بجوج. شوف اختي الوسخ، شوف والعجاج. ايوا اختي، كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وتقبلوا عليا. درت فيه غير شي لقطات بالزربه، خفيفين وظريفين، ما كثرتش الفيديو، ما عندي الوقت، وغير قلت مع راسي حالا نروح شي فيديو بلا ما نغبر عاوتاني على قناة، داكشي علاش. ايوا اختي، كنتمنى يعجبكم. راه سيقت الدار كامل، شطبت كامل، والصابون راه ما صبنت دابا في هذا الوقت، ما صبنت حتى العشية وما صورتوش. المهم غير وريتكم التسييق، داكشي اللي كاين. اختي غادي نخوي الماء كامل في الدار، انا عندي الغرج في الدروج وانا غير هبط اصلا من الدروج. المهم نحيد الغبابر وشطبت، مسحت كلشي. المهم كيف قلت لكم غنبداو التخميل، غادي نشاركو معكم. راه بديت اختي التخميل، كنصب في المانط وكون باقي المواعن ان شاء الله غادي نشاركو معكم. واحد البيت غادي نسيسو، غنسيقو، غادي نوريكم. المهم هنايا غنشارك معكم التسييق وصافي. والصهد اختي والعجاج، ما عارفين منا غنشد واش الصهد ولا العجاج. راه الماء كيخرج من تحت، حيت كيف قلت لكم غنخرج الماء في الدروج. ايوا اختي غادي نكرطو وغادي نشفف وغادي نحيد داكشي، غادي ندير شي غدا خفيف ظريف الدراري وصافي. داكشي اللي غندير دائما انا، الا كندير شي حاجة في الدار ولا شي، كندير شي حاجة بالزربه وشي حاجة خفيفة اللي ما فيه بزاف العذاب ولا تماره. المهم بنادم يبقى بلا الغدا وصافي. المهم شاركت معكم اللي درت اليوم، شاركت معكم. عرفتوا التربية اللي عنده الدري الصغير راه كيدير داكشي غير بالزيز والزرب. ايوا اختي، كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، واخا صغير واخا ما فيه والو، كنتمنى يعجبكم وتقبلوا عليا. هادي غادي نخوي الماء هنايا، غنشليل حيت فيه كيف قلت لكم فيه التراب، ولكن سيقت غير الدص، اما لتحت الكيتوار داكشي راه مازال ما رحكتلو. المهم الوقت اللي كنديرو غتشوفوا معايا كلشي ان شاء الله باذن الله على الفيديو الجاي. كنتمنى اختي يعجبكم، تقبلوا عليا اللي درت انا في داري. دائما كنقول لكم اللي درت في داري كنشارك معكم، ولكن اختي لا تفرجي حتى لهنا عافاك اختي ما تنساني بال like ديالك. ولا كنقول لكم شكرا لكم على المشاهدة، شكرا على المتابعة. والله الا فرحت كشفت القناة ديالي، الحمد لله غادي كتكبر، غادي المشاركات كيدخلوا عندي. شكرا شكرا لكم. دائما كنقول لكم كلشي بالخاطر ماشي بالزيز، ولكن والله الا كتفرحني يا ربي يعطيكم كلشي ما تمنيت في خاطركم في قلبكم يا سيدي ربي الحبيب. اختي دقيقة حطيت غير هنايا حيت على حساب الصهد واحد الصندوقه حطيت فيها الخنشه. حنايا راه كنشري خنشه ماشي ديك الصغرات ديال الصدوله، خصني واحد البرميل كبير مازال ما شريته. الوقت اللي نشري غادي نوريكم ان شاء الله باذن الله. المهم اللي كاينه غادي نوريكم انايا، راه ما كنخبي حتى حاجة، ما كندير لكم الزواق لا والو. ايوا صافي هنايا كنكرت، عاد ندخل الباركو حتى هو نقية. ايوا اختي هاد الغدا ديال اليوم ديال انا ولادي. المهم لقيت شي خضرة قليله في الثلاجة، ما عنديش فيه بزاف، هذيك الدنجال فيه بقاو فيه 3، غادي ندير زعلوكه، شي زعلوكه صغير خفيف، وشوية صدر الدجاج لقيتو باقي في الفريغو، شوية ديال الكبده ديال الدجاج. المهم داكشي اللي درت ليهم، واحد البصله باقي وواحد الفلفله. المهم الله يقبل الله يجعل البركة. درت ليهم غدا خفيف ظريف، درت داكشي غير شربلتو قبيلة شربلتو، ودابا غادي ندير في ديك العواد ديال القطبه، غادي ندير في الفران حيت الفران كيساعدك دغيا. المهم درت شي غدا خفيف ظريف، وعندي واحد الفلفله غادي نديرو شلاضه خفيفة ظريفة، ما عنديش ما يجيبي في الصباح حتى العشية يجي هو غادي يجيب الخضرة. المهم كنتمنى يعجبكم اختي الفيديو ديالي، تقبلوا عليا داكشي اللي درت راه هو شاركته معكم. دائما كنقول لكم راه ما كنزوق ما كنكذبش عليكم، داكشي اللي درت ها هو. هذيك الدجاج الله الا بقاو لي هذيك 3، وهذاك الستر ديال الدجاج بقى لي غير شوية صافي. المهم نديباني ان شاء الله حتى ندير الكاسكروت زين. الكاسكروت درتو ما شاركتو معكم حيت ما بغيتي يكثر الفيديو بزاف. هادشي اللي غندير له، ندير في هذيك العواد باش ندخل ندهن بالطاوه بالزيت وندير في الفران. اختي ما عنديش شوية ديال الضو، ان شاء الله كنتمنى كلشي يجي في وقته، غير الصبر اللي كيتسنى الله سبحانه وتعالى، راه ان شاء الله غادي يلقى كلشي. ايوا اختي كنقول لكم تصلتي هنا ما تنساني اختي بال like ديالك، عافاك اختي اشتركي اللي مازال ما اشتركت، partager القناة، ساعدنا باش تطلع القناة ديالنا حتى حنايا. علاش لا اختي؟ المهم كلشي بالخاطر ماشي بالزيز. تفرجي ودير ال like، ما تنساني بال like ديالك اختي. اختي خرجت عليا الحساسية، شوفي يديا هما اللي نفخني يديا، دابا خرجت فيا كامل الحساسية هنايا، شوف يديا كامل مجروحين بالحساسيه. ما علينا راه صافي اختي، راه. طيبنا وسيقنا الخبز. راه ما طيبت اليوم، كان عندي ديال البارح، حطيت اختي هادو الدراري، حيت غير انا ولادي بجوج ثلاثة ما كاينش باهم، ما مغديش غير معنا. ايوا اختي هاد ال dessert هو اللي بقى. المهم داكشي اللي بقى في الثلاجة كنقول لكم بارك الله يقبل عجل البركة والغدا تبارك الله. اختي شكرت راسي وديري اختي ال like. المهم ما بقيناش الجوع، واخا النهار كان في تماره وجبد هنايا وحط هنايا، المهم ما بقيناش بالجوع. راه هو الغدا، الله يقبل عجل البركة.